السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم حبايبي في مطبخ مروة. النهاردة جبت لكم البسبوسة. لو بتدوروا على طريقة سهلة وبسيطة ومميزة للبسبوسة وطعمها يجنن، النهاردة جبت لكم بأفضل طريقة للبسبوسة. هقول لكم بخطوات بسيطة جدا هتعملي البسبوسة تطلع معاكي احلى واجمل من اشهر محلات الحلواني، وهنعملها من غير بيكنج باودر ولا لبن ولا زبادي، وطعمها يجنن ودايب دوب. بس ما تنسوش تدعموني باللايكات ووصلوا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات والاشتراك في القناة. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونقول مقاديرنا، وبعديها نقول الطريقة البسبوسة الجميلة دي. انا جبت حلة، هنبدأ نعمل الشربات. كوباية ونص من السكر الحبيبات، عليها كوباية ونص من المية. المية قد ايه السكر. بعد ما ضفت السكر وضفت المية، هنزل بعصرة من الليمونة وعصرة من الليمون. لازم نعمل اول ما نبدأ البسبوسة نعمل الشربات الاول، لان الشربات بتاعنا هيبقى بارد. يلا يا حبايبي نرفعه على النار وما نقلبش السكر خالص عشان ما يعملناش يسكر حوالين الحلة وينزل في قاع الحلة. يلا يا حبايبي يلا. وخلاص الغلي، بعد الغليان ب5 دقايق هطفي عليه. وجبت حلة هنعمل البسبوسة. كوبايتين من السكر، نفس الكوباية هنحط عليها كوباية من المية. واحنا خلاص اتفقنا ان ما نقلبش نهائي. هنرفعها على النار وهنبدأ لحد ما يدينا اللون الذهبي. اتفقنا ما احنا ما نقلبش لسه. وحاولي ما انت ما تغمقيش زيادة عن كده عشان ما يديكيش مرارة. خلاص كده تمام. اللون ده جميل جدا. هحط عليه كوباية من المية وبالراحة خالص، وهنقلب لحد ما يدوب السكر ده. التكتلات دي هتبص تلاقيها دابت معاكي على طول. خلوكم معايا كده خطوة بخطوة، هتطلع معاكم بسبوسة ناجحة وجميلة جدا. خلاص كده داب التكتلات، خلاص كلها دابت. هنزل بمعلقتين من عسل الجلوكوز. ده العسل الجلوكوز يا حبايبي عند اي عطار رخيص جدا. لو انا ما عنديش عسل جلوكوز احط عسل نحل، معلقتين من عسل النحل. لو انا ما عنديش عسل من النحل، عسل نحل، احط ايه معلقتين من الشربات التقيل. وهقلب كله ده لحد ما يدوب عسل الجلوكوز. وبعد ما داب هنزل عليه بمعلقتين من القشطة، او عندك وش اللبن حطي معلقتين من وش اللبن القشطة. هنزل وبعدها تلت كوباية من الزبدة. وافضل الزبدة او السمنة، لان الحلويات او البسبوسة والحلويات الشرقية بتحب الايه السمنة او الزبدة، بيبقى ليها طعم كده وريحة تجنن في البسبوسة والحلويات الشرقية عامة. وهقلب كله ده لحد ما القشطة تدوب والسمنة. وبعدها جبت هنا نص كيلو من السميد. حاولي ان انت تجيبي سميد من مكان موثوق منه او عند عطار، وتمسكي في ايدك كده يبقى مفهوش من الدقيق، مفهوش دقيق. وبعدها هنزل بكل المكونات دي على البسبوسة، وهقلب بالراحة خالص لحد المكونات دي ما تختلط ببعضها. وحاولي ما نقلبش خالص ايه تقليب جامد، هو بالراحة بس لحد ما السميد يتغلب بايه بالبسبوسة دي. بالراحة خالص كده، وهنقلب لحد كله ده ما تختلط ببعضه. خلاص كده المكونات كلها اختلطت ببعضها. بسم الله ما شاء الله، هتطلع معاكي جميلة جميلة جدا ورائعة. بعدها هجيب صينية ودهنتها من السمنة، وهنزل بالبسبوسة الجميلة دي
وهنفردها في الصينية، وانا مسخنة الفرن على درجة حرارة 180. وبعد ما خلاص سوينا كده البسبوسة في الصينية هدخلها الفرن. بصي يا حبايبي، خلاص الجوانب ده اول ما تحمر خلاص كده تعرفوا ان البسبوسه بتاعتنا استوت. هولع عليها الشوايه لحد ما تطلع اللون ده. شايفين اللون عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، لون جميل جدا. هنزل بالشربات. يلا الشربات بارد معايا والبسبوسه سخنه. شايفين من عوامل البسبوسه الناجحه ان الشربات، شايفين البسبوسه بتشرب الشربات كده تعرفي ان البسبوسه بتاعتك طالعه ناجحه وجميله جدا. هنسقيها بالشربات بتاعنا كله. شايفين بتشرب الشربات ازاي؟ نسقي كل الشربات. هو الشربات ده مناسب قوي للكمية اللي انا عاملاها والصينية. وبعد ما شربت الشربات ده، شايفين طريقتنا سهلة وبسيطة، جميلة جميلة جميلة. خلاص كمية الشربات بتاعتنا خلاص. البسبوسة شربتها. خلاص كده البسبوسة بتاعتنا ناجحة وماشيين مظبوط. خلاص اغطيها يا حبايبي. وانا بحب ان انا اقطع البسبوسه، اخرط البسبوسه بعد ليله كامله. يعني ممكن تسيبيها ليله كامله وبعد كده هتطلعي تخرطيها بالسكينه تطلع معاكي الخرطه بخرطتها. طب لو انا مستعجله عليها اسيبها ساعتين او 3 ساعات. نبدا نخرط البسبوسه بتاعتنا دي ونقدمها بالهنا والشفا. شايفين بسم الله ما شاء الله. تستاهل لايك ولا ما تستاهلش يا حبايبي؟ تستاهل الاشتراك في القناه ولا ما تستاهلش؟ واستنونا في وصفات كتيرة من الحلويات الشرقي. شايفين بسم الله ما شاء الله طالعة دايبة والخرطة عاملة ازاي؟ تسوية مظبوطة متماسكة وجميلة جدا. شايفين لونها جميل جدا جدا ودايبة دوب. شايفين بسم الله ما شاء الله. اسيبكم في رعاية الله وامنه.